بسلام دحنا وعيلكم زغوركم تملكتنا على سنبت كتري ساعة 6 فرعان زحرنا يوم زينات التلفزيون تقرأي حذاء قريبا لكم زينات الساعة تفتقروا بسم الله أسمي استوديو التلفزيون تقرأي حبرا وصانحيت كنا لون عيو نمكتالكم عديمة فلمام بريزيدنت جيزام محدار تقرأي ليتنا الجنرال تادس ورده مس نبرتي كتما اللاماتان رايا اللاماتان أبزا كاير وزته قدا إلى ألاونة تقرأين تمزابلتن أجندا كل زب تقرأي لهم اتم بريزيدنت قدا إلى ألاونتن تمزابلتن دما زي يحلفوك أيحت مسمرات مخانم أسميرهم لهم تسفاي تادسن زواد دوس أبصاب قبر مسكال كيروس كم ساعة كاربوي بريزيدنت جزياو محدار تقراي ليتنال جنرال تادس ورده مس نبرت زوادو تقراي زتيوم عبت مدرخ ستساتفو نبرتي عبا قدات تمزابلتي زوا معراب مرقات سنين محدار سلام صدتا سرحت المعاتن كالوت محبرا قطواو صقماتن زدسسو حتوتا تقريبهم خالتا نزا زوطت اللاماتا بسلفنان بدمصنان سلفنا او غني منغستنا مهلاينا او غني جزاو محدار مهلايو بسلفو غليصيو كل تزي كم وردا كم دواو زوا قطر يكون كتما افت منغست زلن حتى وقت جزاو محدار يكون سراوتنا زلن حتى قل ربع سقراي يركبنا 5 عامات نبوزح عامات فنحنا تمازابلتنا قدات كيندا نالقو خدان يلقمبر كيندا نالقو زينا تولعو زيتي رحمنا كمان هذا دل كله بعنا يكون دقنا دلونتنا ناقلتنا هنا زحت حتى قلنا في منقستنا ذلو في مرح سراوتنا ذلو تأيي تصبلو انت حرام حدا مسمر عسلنا عايتو كسلنا عايتو كسلنا بمن متأمر هو حزي زبيد ولعلو زبيد ولعلو حزبنا بمعراب تقراي نهدر لنا يو بشراد نهدر لنا يو يا رب العالمين سبزي لا توسد اخويا احنا ما هرسنا حضر لنا الحمد لله رب العالمين اذا معراب بهال حزبس اي تقراي ديو አታታዩኩም ትገብሩ ለኩም መራሕትና ሕዝኮ 6 ዓመቱ ክረምት ላመፀዩ ሃማኻኪም ደዚ ህዝብ ንርአዮ ትማሊህ እርሓም ሞይቱ ትማሊ ንብረቱ ተወሩ ሕዝለ ካል ክረምት ላመፀዩ ዋላ ድቃረይ ቅረይ እቶም ደቅና ህብናኩም ለና ዋላ حنا በቃ ቶም ደቅና ጥራሕት ይኾነ حنا ትግራይ ትስዕላብና ንስዋ ንሕና ሳላህ ተመስገን ብማርያም መዓልቲ ዝነበረ ጸላኢ ካብዚ ቦታ ጽንቅቕ ኢሉ ወፂኡ ሰላም ንነብረለና ማለት እዩ ደቂሱ ይነብረሎ ዋላ እቲ ጸላኢ ይኹን ተፈታዊ ህዝቢ ደቂሱ ዝሓድረሉ ኮይነሎ ማለት እዩ እዚ እውን ቀጻሊ ኾነልና እዩ ዝግባእ ማለት እዩ ببانكي بجزع كل عصب بيلنا له عصي ولا كل أفريس ولا مالتي توعلنا كم تنا يمدم مريالم صنايع بقلصنا خازوين بقلصنا نخفتينا نكالسينا خنكالسينا ول أفتم مختنا خازوين لما مختنا نتو نكالس بفولي تقولينا هنا محوراي بوليتيكاوي إيكونوميكالي بسنو لبونا زي ترى بفلاي مس بوردر مخنا بزح صقم بسحناي مالتي هذون تخرت كم تخالت يخونس تخرت كوابلنا مستي كبابناتي بوردر مخانو دومون نبرت الموساد امجس للغنه نبرتنا تقحل توسدي اقولن مسرت المعاتنا مالتي اذا بفولي كل المنجست كرينا الاول بالله حتى لاني بريزيدنت جزياو محدار تقراي ليتنال جنرال تادس ورده نهزب تقراي كل جزي حدث قبرو قداي جزعات مريت تقراين مملاس تمزابلتن زي الدرادلو ايلوم بمخان دما هزبي زوا معراب تقراي نام مربطو ملاسوو مبالوم نزي زقلسيو أبا زخر كايو كابتات تقراي زبهال ازو قدايو سقاي هزبي زوا معراب تقراي اكال سقاي نايبعلكم مقباركم لك ايلوم اتم بريزيدنت حانتي فتسي محاي عسير هذا حدثنا جمد طيب كشاف هذه لولا وصلنا مخبار تمازا والتملاس إياه ذا
نوع جزء عسيراتنا صنيع أبزيات زدارات رزقنا خستايم بلي زلتن أبسجم زل هزون زيا زبل مجمر عزلل هزرايا بحفشة يزبدو تجراي بحفشة أبزات درجة عزلهم ما تحل تحطهم تم هذا والتبعيدنا مهلا كملص زي مخالم لا لو نتنا زي مخبارهم حزون معرف تجراي ما حزون أفتحتي أتصرم غيرهم خالي قد ما كنا تصغرون نازل لهم سلمتي تماساسالي ولا أوزي زلنا يوم تجديدا وصيام الله جن زجدا فوق حتى يوم زياتي حدا زجبرنا زلون لعلاونتن تمزابلتن مملاس تግራይ ናብ ቅድሚ ኩናት ዝነበረቶ ቁመና መምላስ ናይ ኩሉ ትግራዋይ ውራ እዩ ዝበሉ ፕሬዝደንት ግዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ አካታይ ዝበሃል ዝኾነ መሬት ትግራይ ከም ዘየለ ድማ አብሪሆም እቶም ፕሬዝደንት ናብ ኩናት ክንአቱን ተኾይና ለዓላውነትን ተመዛበልትን መምላስ ብዘይ ምኽአሉ ምኽንያቱ ይሎም እዚ ተመስረት ሓድነት ነትሕዝ ዘሎ ስጋት ነትሕዝ ዘሎ ተመዛበልትና ዘይ መምላስ شاشة عمد اليوم نبشر عين عمد زساقر عين زل السقات تحدى وانا عندي حتون حزب بجبوت ناي ملا تقارو زل حتون على وزاتنا كنمل سلنا تماذا قلتنا كنمل سلنا بتناي بريتوريا وعلى مسارات حطوتات تجراي نكملسو بتعجزتي ناتسقبنا عنا نسلام بمبال بصحات فتناتات النابسحة بجت دموزن تخلكلنا لمعات كقارص ناتجبره بصح واقع دخفلنا عنا زولو بريزيدنت تادس وردم اتخال توعى على أكل دما أزي بونا كردو صويعم عد كل شجراتنا تلاقوا لرنتنا مخبارن تمازلتنا مملاسن تبهال إياه نسان كي تملسيو تناداد معطوا تن دموت بالكلا تمخنيات هذا ما نقينا تدارلو لهم تدارلو لهم زبدي نحنا أبينا كابزلو حتى تادما من الوقت كنات كامرها نتقرط رنتن حتى تاتي خالي حتى يبلنا تن تماذا قلتنا الله على ولنتنا نيز سلازي أدى شجرات ናይ ትግራይ ዘሎ ሽግራት አዲኡ ምስሉ አላውነትና ምስተ መጀመሪያ ዘበልኩን ዝተአሳሰረ ካብ ወፃይ ኻሊ ሕቶ ዘለና አይኮናን ኣብ ህዝቢ የጋጥሙ ዘለው ካልኦት ጸገማት ሰናይ ምሕዳር ልምዓት ሰላም ካልኦት ዋናው ጉዳያትን ድማ ግዜያዊ ምሕዳር ትግራይን ህዝብን ተናዩ ብምስራሕ ዝፍትሑ ከም ዝኾኑን ማሕበረ ቁጠባዊ ምንቅስቃስ ህዝቢ ናብቲ ዝነበሮ ንምምላስውን ብሓባር ምስራሕ ከም ዘድልን ፕሬዝደንት ታደሰ ወረደ አገንዚቦም አላማጣ ውዒቲ ከተማና ፋብሪካ ይኮነ ብገለ ይኮነ ሓውሲ ናይ ዕዳጋ ናይ ፋይናንስ ምንቅስቃሳት ብዛዕበ تريلا ناينوح كذا بحري نايل لا بعد هذا نملصون متشو نقولون تزلنا نايفتها نايجل من الخوذة كنا تهان قدو قلمدو زبهم نابل علينا مسيا أو ذي فتح بتزامد زينا أما حدار زبادو تجراي أيت زنابو قبر مدن مسرتاو تجمعات تجراي زفتحو وشتاو عام بمتنخارن كم هزبي بزقبر مدلاون مخان قليصام توم وانا محداري نزي زغلصو بغيزاو محدار تግራይ አብስተዳለው ህዝባዊ ዋዕላ ህዝቢ ከተማ ላማጣን ራያ ላማጣንዩ ሐዝውን መሳርሕትና ተስፋይ ታደሰን ዘዋድዶ ጸብጻበ ገብረ መስቀል ኪሮስ ከምሳብ ካርቦይ ኣብ ከተማ ላማጣ ኣብ ዝተኻደ ዋዕላ ህዝብን ግዜያዊ ምሕዳርን ዝተረኸቡ ኣማሕዳር ዘዋደው ትግራይ ኣይተ ዝናው ገርመድን መሰረታዊ ጸገማት ትግራይ ዝፍትሑ ውሽጣዊ ዓቕሚ ብምጥንኻርን ከም ህዝቢ ብዝግበር ምድላውን ምዃኑ ገሊጾም መሰረታዊ መፍትሒ ታብ ውሽጥና ንወስዶ ትከም ህዝቢ ንገብሮ ምድላው ትከም ህዝቢ ኣብ ጸላኢ ድለና ራያ ትከም ህዝቢ ኣብ ዕላማ ትግራይ ድለና ራያ ሓደ ንድሕር ኮይናው ድለውና ክፍተታት ቃልጥፍን እንድሕር አረምና የም ኮይኑ ድዚ ሓደ ጋዚ ከመግተና ንስእል ቅድመ ምድላው ንሕገብርና በርግፀይነት ከም ህዝቢ ክንድሕም ጥራሕ ከይኾነስ ሓያል ህዝቢ ኮይና ንወፀሉ ኩነታትን ኣይተርፊ ካብ ግብሪም ስለድረና ካብተና ሕሉፉም ስለድረናዮ ማለት እዩ
ኩል ግዜ ከም ተጋሩ ኣብ ንጽረት ዝተመስረተ ስራሕ ክንሰርሕ ኣለና ዝበሉ ኣይተዝናቡ ኣጀንዳና ልምዓት ክኸውን ኣለዎ ዘለውና ሰብኣውን ተፈጥራውን ጸጋታት ኣብ ረብሓ ክነውዕሎም ኢና ኢሎም ከም ህዝቢ ኩሉ ግዜ ጥንቃቐን ትኹረትን ኣድላይ እዩ ዝበሉ ኣይተዝናቡ ከም ግዜያዊ ምምሕዳር ድማ ህዝብን ምግልጋል ብቆራጽነት ከም ዝሰርሕ ኣረጋጊጾም ከም ህዝቢ ኣብ ኣከባቢና ደለው ና መሰረተ ልምዓታት ክንሕልዎም ይግበአና احنا ድማ ከም ምምሕዳር ከም ደልኽዎ ተና ትራንስፎርመር ይኹኑ ካልኦት መብራህቲ ደይት ዘርግሐለን ስራሕቲ ሳተን ላቃልና ኢና ንርከብ ኣብዚ ምትሕጋዝ ያድልየና እዩ ህዝቢ ትግራይ መረበቱ ተመንጢሉን ለዓላው ክብሩ ተጣሒሱን ኣብ ዘለሉ እዋን ስምምዕ ፕሪቶሪያ በምትግባር ነባር ሰላም ኣብ ክንዲ ምፍጣር ስልታዊ ጆኖሳይድ ይፍጸመና ኣሎ ኢሎም ወሃብቲ ርእይቶ ከተማ መቐለም ነዚ ሰብኣዊ መሰላቱ ዝጥሕዝ ዘሎ ተግባራት መንግስት ፌደራል በሓድነት ክንምክቶ ይግባእ ኢሎም ሓላፊ ቢሮ ጉዳይ መናእሰይ ትግራይ ኣይተ ሓይሽ ስባጋድስ መናእሰይ ትግራይ ህልው ኩነታት ትግራይ ብምርዳእን ሓድነት ከጠናኽራ ገንዚቦም ንጸብጻብ ወልደ ማርያም ገብረ ህይወት መርሃው ተስፋይ ከምሳብ ካርቦይ መንግስቲ ፌደራል ስልታዊ ብዝኾነ ሜላ ንሓደ ለዓላዊ ህዝቢ ዝግባእ መሃያ ብምኽልካል ባንክታት ብምዕጻው ንግዳዊ መስመራት ብምዕጋትን መሰሉ ብምምንጣል ግዳይ ስእነት ገይርዎ ከም ዘሎ ዝሓበሩ ወሃብቲ ርእይቶ መናእሰይ መቐለም ሰራሕተኛታት መንግስቲ ትግራይ መሃያ ሲኖም ካብ ስራሕ ክበኽሩ ትካላት ትግራይ ክፈርሳ ብሓፈሻ ህዝቢ ትግራይ ብስእነት ክስኮን ንምግባር ኮነይሉ ይሰርሕ ከም ዘሎ ገሊጾም ህዝቢ ክተልሙሶ ከም ዘለካ ብኸመይ ክተልሙሶ ከም ዘለካ ድምፂ ጥይት አጥፊኡ ዕፅዋን ክባን ብጥሜትን ብባንክ ብኻሊ ማሕበራዊ ግልጋሎት ዝበሃሉ ነገራት ብኹላ ማሕበራዊ ኢኮኖሚ ፖለቲካሊ ኢኮኖሚካሊ ማሕበራዊ ምስ ገራውት ዘሎ ሃገራት ንኸዳኸመና ዝገብሮ ዘሎ ጻዕሪ መንእሰይ በተለይ ነቲ ሕዚ ሓድሽ ጀነሬሽን መንእሰይ እዚ ተረካቢ ዓዲ ማለት እዩ ብኸመይ ክለምስ ከም ዘሎ ብደንቢ ኣግሂዱ የርእየና ኣሎ ማለት እዩ ትምህርቲ ቤት እቲና መኽፈለ ንስኡነሎ ክባዕ ዕፅዋይስ ቃላት የገልጾ ይለለናዮ ባንክ በል ቢያንስ ካብ ለሓሸ ሰቢልካ ተለቂሕካ ወላ ንእሽተይ ምሕደር እስትንፋስ ክትልቃሕ ደሊኻ ለስ ለይተግንየሉ ሰዓት እዩ ነይሩ ጣውንቲ ክሕከሙ ይኽኣሉን ተፈናቐልቲ እውን ከም ድረስቶም እቲ ዝበሃል ኩሉ ነገር ክመጽእ ይኽኣለን እቲ ዝደለይዎ ነገር ከምኡ እውን ሕክምና እውን ክሕከሙ ኣይኽኣሉን ስለዚ ከም ትግራይ ኣብዚ ኸፍአ ኩነታት ኢና ዘለና ኩናት መልክዑ ቀይሩ ይካየደሎ ዝበሉ እዞም ወሃብቲ ርእይቶም ከምዚ ዝበለ ቁሉዕ ስጉምቲ ስልታዊ ጆኖሳይድ ከም ዝኾነን ንስምምዕ ፕሪቶሪያ ብምጥላም ንህላወ ነፍሲ ወከፍ ትግራዋይ ዝተኣወጀ ደወለ ጥፋእ ስለ ዝኾነ ኣብ ሓድነት ክንዓስል ተመዛበልቲ ብኽብሪ ክምለሱ መናእሰይ ብሓድነት ንስለ ትግራይ ክንሓብር ይግባእ ኢሎም ሓደ ኮይና ተሰሪሕና ሓደ ላይ ንኾነሉ ነገር የለይ خذ نسرح سرحتي أفعل بمفترنا إن لا تفعلنا أو درجة زي إحنا لنا لنا يو بسرحتي للوسب بق حدا خوينا تنكرنا تسرحنا لاستحقاق النجار يلي تجري جزءاتوي لا لو إن تجري كمل صلوا تمزاولتون جديتها كمل صلوا ذات أبا وانزيا أبزاني آخر جزيزيا خجورة جب ما نسيك أنا خجورة أزخل بق حد نتخصن يعني ምክንያቱም ብዚ ዓዲ ኻሲ ዓዲ ይብልኻ ትግራይ ክርዶ ዝግቦ ሕዚ ኣብዚ ሰዓት ኣብ ንእሽተይ ኮንቴነር ኢና ተዓሽግና ዘለና ኢሉ ኣነ ብናተይ ይበሃላ ማለት እዩ ሳንሳ እውን እታ ምዕራብ ትግራይ እውን ነይራ ንእሽተይ እንኳን ትገብረና ነበረት ተወሰነ 40% ተቆሪፁ ይኸድኒ ሕዚ እንታይ ኢና ኣብ ንእሽተይ ኮንቴነር ተዓሽግና ዘለና ስለዚ እዚኣ ክርዶ ኣሎ ግዝያዊ ጥቕሚ ግዝያዊ ድለላዊ ግዝያዊ ነገራት ይተርፈና ምክንያቱም ንሕናስ ንቐጻሊ ጀነሬሽን ኢና ክንሓስብ ዝግበአና ሕዚ ዘለና ወጣታት ሓድነትና ክነጥንክር ኣለና ሕዚ ኣብዛ ጽባቕ እዋን ንትግራይ ንኾኑ እየ ዝብለካ ሓላፊ ቢሮ ጉዳይ መናእሰይ ትግራይ ሓይሽ ስባጋድስ ብወገኖም ህላዊ ህዝቢ ትግራይ ብምሉእነት ንምርግጋጽ መንእሰይ ትግራይ ኣጋጢምዎ ዘሎ ኩነታት ክርዳእን ሓድነቱ ኸጠናኽረን ከም ዝግባእ ኣገንዚቦም ውሽጣዊ ሓድነት ምንም ንጽባሕ ዘይበሃል ንድሕሪ ጽባሕ ዘይበሃል ጉዳይ ገርና ክንወስዶ ኣለና መንእሰይ ትግራይ እውን እንተኾነ ሰላም ይምልከቶ እዩ ትሉዓላውነት ይምልከቶ እዩ ዓድኻ ገዲፍካ ኣብ ዓዲ ማትካ ካብ ኩናት ፈሪሕካ ኸይድካ ብዙሕ ለውጢ ኣብ ዘይተምፀሉ ኣብ ስግኣት ካብ ትኸውን ገዲፍካ ድዩ ክኽየድ ዘለዎ ዝብል ሕቶ ግን ኩሉ ክሓትት ዘለዎ እዩ ገዲፍካ ድዩ ዝኽየድ ዓድኻ ከም ማሕበረሰብ ትግራይ ህልውናና ውሑስ ኮይኑ ክንቅፅል እንተኾይና ሓድነት እዩ ቅድሚያ ሓድነትና ክነስጥም ኣለና መሬት ትግራይ ብዘይ ምምላስ ዝተጀመረ ምፍራስ ውዕሊ ፕሪቶሪያ
ህዝቢ ትግራይ ክረኽቦም ዝግባእ ሕገ መንግስታዊ መሰላት ብምኽልካል አጠናኺሩ ይቕጽለሉን ዘሎ መንግስቲ ፌደራል ብዝተወደበ መልክዑ ከም ዝቃለስዎ ነባራት ተጋደልቲ ነበርቲ ወረዳ ቀይሕ ተኽሊ ገሊጾም ንጉሰ ማርያ ንዘዋድዶ ጸብጻብ ገብረ መስቀል ኪሮስ ከም ሳብ ካርቦል ዝተወረረ መሬት ትግራይ ናብ በዓል ዋንኡ ከይምለስን ተመዛባሊ ኣብ ስቃይ ክነብርን ኮነ ኢሉ ይሰርሕ ዘሎ መንግስቲ ፌደራል ሕዝውን ንጌጋ ውሳነታቱ ፈትሹ ብምእራም ውዕል ፕሪቶሪያ ከኽብርን ኣብዛ ሃገር ዘላቂ ሰላም ንኽሰፍን ግቡእ ክፍጽምን ከም ዝግባእ ኣብ ወረዳት ቀይሕ ተኽሊ ዝነብሩ ነባራት ተጋደልቲ ይዛረቡ ቅድሚ 5 ዓመት ኣብ ዝተገበረልና ጀኖሳይድ ልበረስና ምዃንና ይፍለጥ እዩ በሪስና ኢና ማሕበረሰብ በሪስ እዩ ግን ድማ ብልገበርና የቃልሲ ናይ ሰላም ዘተ ክግበር بوعل بريتاريا تردادينا هنا هذه لعلى 4% مريتنا أو إيد خالي سبينيو أو إيد خالي كلليني نا كللنا مريت لذي تمريت سوونا بوتو إملس السوتة تمليس يتفنى قلت لا أخم لس الخل منجست فيدرالون كملسنا لهم كل المنجستون نزيهم نملكته أكل بدنبي كملس تصعنك فترة لنا له نحنا وناوجون خوينا መንግስቲ ፌደራል ኣብ ልዕል ትግራይ ኣንቢርዎም ዘለው ክልከላታት ከም ህዝቢ ኣብ ከቢድ ጸገም ክወድቕ ገይርዎ ከም ዘሎ እቶም ነባራት ተጋደልቲ ኣብሪሆም መንግስቲ ሰራሕተኛ ደሞዝ ተነረኽቡ ግብርና ሓኪም መምህር ንኡዝ ምልከቶ በዓል ሞያ ኣብቲ ዓዲ እናተማሃረ ቆልዓውን ተማሃራይ ተነዓብዩ ብሰላሕታዊ ኩናት ናብ ድንቁርና ኣትዩ دلاين مقباري صرح السرح مالتي نحر نداد العصا خوينو نحر بجت لي يسلع خوينو تناوع البجت نحر دموز من قصر حتنيا لي وها خوينو زي تالك ناينا من قصر كتحسب لزيوزي خزون كجبر الجبوة فتح كجبرني أوامر همزيل كان مقصالي كالي ببنك بيلكا بجت بيلكا بيستفعل عليه من قد عصيخة حزون توقف زوانا يتعرف لهم بين أي بوليتيكا وجنسايد نقص عليه خلوا قادة تناخير يخلوا سلزي زيرما بتعمل حدا جاي حزب تجري نزمت وكبرت فتناتات بزتود ملكوع بمكلاس صلاتو ناي مسعر لمدلو وزولو وتمن بارات تقارلتي حزون أب تجري تنبير زلو صلاحته وصنتات مكات وداوهم بمستام كم زكالسو نبارات تقارلتي نبرت ورداك أيه تخلي الرجاجي صام فيدرال نزل خناتات زين أو البروتيريان أتوا في أميتها تنفتسمو كم تجارو نحنا كفلنا إدنا إجرنا تمرنا بجزاين مثلنا خبر له نمثلنا زي خبر لنا منجستي استزارونا أيوه كذا أتولنا زي فت سمتخوين لما قدم فتنا تسألنا ناوتو أو من أتينا نابنخ لا نجر أتينا ون حدي أخن جبرن بر عز ناس إننا خبرتها تخدنا وش جزاء موت أكل اللي أب حدا ودا خوينو منسي أب حدا ودا خوينا قال سيتي دمصو كسمعك خلنيو ناي هزو دمص زي سمع منقستي يلن ندحر ناي هزو دمص زي سمع خو انت منقست خا من وراي خلي تقالس ياها زرع تقراي البهلس سر مسرته تفيسلن ولا نحنا عين طفي إنا نولنا فتما جرشوا تيفوتنا تقددنا منم لفتا بالحين اخنا هذه بالمنا بزعم عاد مص ነገር የለ ተወዲውና هنقالسينا زيناتات سنبت بغطتها أب مكتتال تركب زخوركم من تملكتنا مريتكم تكتاتورنا سلزلهم دما كبرتي هابلنا بمبالنا بزغط الزينار ما كسقركم بمنجستي فيدرال لابل تقراي بستقبر كلكلاتات قبوا أقلقلوتن مهاب كم استقامو أمرار حن أولاتن كل مداي حبر السرح فانا قليصهم شويتم العالم بزرزر حيزات الله محبرات حبرت سراح أبتحت من نابرو زلو محبرسة بستمتاتن واقع مسارتا وشغطاتن كالوتن كركبن عداقا كرقاقا عم قبارن نايب علن قدا كم زلوون أولات كل مري حبر سراح فانا يقلتهم أبتغري زلو عداقا كنتات كاب حد دلالانا كاي دلالا كاب دلالانا ودلالانا خل نايت واقع في سلسة فزخون لقات أنا تلو ناي حبر سراح محبر سراح كن قد تاخاب مقربتي وي كاب ممرتي قد تاناب محبر السب مصاحيو وزيك أنت هاي تغملو ناس محبر السب عمي زجنازة واقع كتتك أمين خوني قورم عتيو بزخ ألكو وكافة فعلنا قوركم سلسة جيزنا خوف لوجن
عدل فطيرات اللي كم سوي شميته خمسة فيني يخون طاف يخون زيت يخون رز مكروني كل نجارات شميته دق يابز الدرجة زي حزي يعبل له مالتي كل مرة حبر سرح فانا أبعد غازنا برد زي مرقق عن مكلل أبكل تشحن 13 عام مرت بالعلي 400 أبالات لعل 3 مليون بر كابيتال جميرة زحاشة من قصاصنا قبرت كم زنحت أكيد سرحتها محبر أيتم حاري عداني يردوم عاوز حزوان 618 أبالات اللواء أوريدينا 6.5 مليون كابيتال وزي حلا ناي قطر محبرسب ناي مرزرنا حملتنا كفافلينا وكلنا بموساد فلاي مرزري نحملتي تناي كتم عقول كلهم عصرت عينت ناي طاف ناي فينو ناي مكروني ناي باستا برت عون بصراحة تحلوا حط ما نورت نمحورسبن نعبراتن بلغحن كفالي كافل بمنجست فيدرال قبل على تجري استجابر كل كلا ندادن كالوتن أتى محبرنا محبر سبته وزنبرت أجر جلود كأنس كم خالد ما يحبورهم. لأن دادن هيترغر شنا زي مهلاجن سعويناتو قلقالتنا نقمنا عن خلد لنا. تذكال وش تعوى مخام تنخار وش تعوى مخدمات أو إيكونومي كاب قطر حرشنا مساخان كتما كاب كتما زلدمان قطر ناصرها وش تعوي تذي سريعة نتتبخ من برها بيدخل لك جوون نتتبخ ما خلع ناي ما خلع دقاق الدنيو ماركت انترناشونال تحسوا بتحت درجة بوليتيكالي الجد قدو تخيل الدنيا خام فتها عصاز نورت ناوش تعامي حط كم تخيل أتحباباري كيد محبرات حبر السرح كفلة تما قدما ويانا أيتا سيساي موجة أبتا كفلة تما للحد بليون بر كابيتالن للحمسة شح أبالات زحزة 4 محبرات حبر السرح كم زلوا بمقلات بمنجست فيدرال استجابر كل كلات عنتو كم زحدر لاني قلتم أفتن مسارتها ناخذ لما دايون ياو منجست سرحتيا كتا بعسر 3 شح طاف كجزء إخلي خالوت شقطات جزء إخلي بلقى حينا 3 ورح له سلازي تلقى حلو سدون بأقوى كمل سلالي خاله مستنا ينداد حسرات ما هي لي مخفال فيدرال منجست ما هي بلاي ملقاو ما إنه بجح بلاي ملقاو عويش سجماتي جت يقول الله حرس رام حرات مالتي كل ما رح برس رح فانا مبلسالتي حفشة وجوايا الساليطة تجري زلوا صقاتات ماي بمصنعة مرمر نكسرح زغل مصنعتاو صحف قريبو تزتيلوم ابت مدرخ بريزيدنت غيزاو ممحدار تجري تادس ورده ابلات كابيني غيزاو ممحدارن حلفتي ابيات عيون تساتفت كوينوم يوم كابزي بتوسخي كاب ابلات جبرت سناي تكالات كاب استفلاليو ابيات عيوز مصو كيلاتاتن كالوت زملكتم اكالاتن استساتفلوت مدرخ صقاتات ماي تجري بمصنعة مرمر نكسرح ابزخ الكونتات مسارت زغبره نسال سايغز قرب زلو مصنعتاو صحف ناي موداتا مصنعتاو صحف مخانو كاب بيرو ماين انرجي تجري ترخبه حبريتا يملخت صغوركم تملكتنا على سنبت قطر ساعه 6 فران زحرنا يوم زيناتات زوم كساب حزز تخطاتلكم يمسل نيروم سلت مكتالكم امسكينه ببزلخمو بروح معتي